الخير، صباح الفل عليكم، صباح الفل على عيونكم. معلش انا مقصره معاكم شويه، بس انتوا عارفين ظروفي وموضوع الروتين ده صعب قوي ان انا اصوره. انتوا عارفين بتبقى الدنيا رابكه في الامتحانات، وبجد اليوم اللي بيكون فيه امتحان بيبقى يوم فعلا صعب، لان انا عندي ابني بيمتحن، جوزي بيراقب، فده بيرجع لازم اعقم واطهر وشغلانه كده، واللي جعان واللي محتاج شاور وحاجات كتير كده. فسامحوني لو مقصره معاكم اليومين دول، لكن ان شاء الله نعوضها. آه، النهارده عندي يوميات، يا رب تكون مفيده، فيها افكار، فيها هنتغدى ايه، يعني كذا حاجه كده. يلا بينا ندخل ونشوف الفيديو. لو اول مره تشوفيني ما تنسيش الاشتراك وما تنسوش لايك للفيديو علشان الفيديو يترفع. فاكرين طبعا ريفيو لمكنسة الجديدة، مكنسة ال جي اللي كنت وريتها لحضراتكم. دي القطع بتاعتها، الفلاتر واللي هو العلب اللي هي بتسحب التراب. دي كل الفلاتر. انا طبعا بعد ما استخدمتها يعني عايزه اقول لكم روعه جميله جدا. انا جات لي تعليقات بجد، حسيت ان انا يعني انا قبل ما بشتري اي حاجه، وخاصه لما بتبقى حاجه زي دي، واكيد انا لاني كنت عارفاها ونفسي اجيبها، فانا لفيت كتير وعرفت كتير حاجات عشان ابقى بشتري الحاجه اللي انا محتاجاها، وفي نفس الوقت حاجه عن ثقه يعني وهتريحني. فكنت شفت الكل بيشكر فيها وانها فعلا مميزه وحلوه، وماركتها موثوق فيها الجي. فكانت جاتلي تعليقات شككتني كتير فيها. انا بقيت بجد مش عارفه يعني، طب بناء عن ايه الكلام ده؟ لما استخدمت المكنسه هايله، وفي ناس ما شاء الله جزاهم الله خير يعني كانوا اخدوا كلامي ثقه واشتروا المكنسه وبعتوا لي وقالوا لي عن تجربتهم معاها انها ممتازه. وهي فعلا ممتازه جميله جدا. يكفي انه حققت لي الحاجه اللي انا كان نفسي فيها، وانه ما غسلش الكيس التراب، وبالتالي يعني بحس ان المكنسه اللي فيها الكيس الغبار اللي هو اللي بيتملى الغبار من الشفط بيخرج برضو اتربه بعد ما وانتي بتشتغلي يعني من المكنسه، وبيعمل مشاكل خاصه الناس اللي عندها حساسيه في صدرها. فطبعا لما استخدمت المكنسه هايله. الفلاتر اللي فيها انا تنظيفها سهل جدا. انا غسلت كل حاجه بالميه، نزلت كل الاتربه اللي كانت موجوده دي. العلبه الرئيسيه اللي هي بيبقى فيها التراب، ودي الجزء اللي بيتركب فيه دي وبتسحب. انا هركبها واوريها لحضراتكم. هي دي زي ما كنت قلت لكم في ريفيو، هسيبه لكم برده في صندوق الوصف وهيظهر دلوقتي في البطاقه. بتسحب اللي عارفين اللي هو وبر، كتل الوبر اللي بتشفطها، وخاصه ان هي ما شاء الله قوه شفطها ممتازه بجد، ممتازه ممتازه ممتازه. بتخلي هنا الشعر وبر، خيوط، اي حاجه بتشفطها هنا، والباقي بيروح التراب الناعم كله. عايزه اقول لكم ادق اتربه شفطتها، وعملت بيها كمان المراتب، ولا تتخيلوا يعني هي بتشفط حلو جدا. يعني انا متعوده دايما اعمل المراتب عندي، بس هي بتشفط فعلا كويس جدا، ممتازه ممتازه. خلت كل حاجه عندي زي الفل، المخدات، المراتب كلها بحب اشفطها، وطبعا السجاد. الفلاتر اللي هي اللي موجوده فيها ده عباره عن 2 فلتر. انا ما رضيتش افك دي لان انا مش عارفه اصلا هي بتتفك ولا لا، فما رضيتش افكها. كل ده انا غسلته كويس قوي بالميه، وشويه مسحوق جل خفيف بس يساعد في التنظيف، لكن هي نطفت على طول. الفلتر ده بيتركب هنا في الجزء ده هنا كده اهو، بحيث انه ده اللي بيكون تحت، وده اللي هو الاسفنجي ده هو اللي بيكون فوق. فانا هدخلهم الاتنين، وعلى فكرة مهمين جدا ولازم يكونوا في مكانهم وفي مكانهم مظبوط، علشان ما يحصلش اي مشكلة لا قدر الله لموتور المكنسة. بس كده، وبرجع تاني العلبة اهي، رجعتها تاني وبقفل الغطا ده كده. انا قفلتها كلها خلاص. ده الجزء اللي فيه الفلاتر، ده الجزء الاول. الفلتر ده بيبقى موجود في جسم المكنسة نفسه، هوري لحضراتكم اللي قبل الموتور. دي العلبة النهائية، وده الغطا بتاعها اهو. اتأكد ان انا قفلته
كويس وسمعت التكه اللي هنا. انا دايما بخلي الفوط القديمه دي يا جماعه للحاجات اللي بتتغسل اللي زي دي، مكنسه، فوط تانية برضو لادراج دي فريزر لما بغسلها، ارفف التلاجة والحاجات الموجوده في التلاجة، الحاجات اللي هي من الاجهزه اللي بنغسلها وبننضفها للاجهزه. علشان كده انا كنت فعلا عايزه المكنسه دي، مكنسه ممتازه يا جماعه بجد عن تجربه، وان شاء الله هوريكم وهي شغاله، لكن هي ممتازه. مجرد ان انا فضيت كل الاتربه اللي كانت موجوده، خرجت القطع وغسلتها زي ما قلت لحضراتكم. في الشتاء حطيها في الشمس، لكن في الصيف ممكن تسيبيها عادي هتنشف على طول، ما خدتش وقت طويل في انها تنشف. لما الاتربه بتوصل للمعدل ده اللي هو اللي مرسوم هنا على العلبه دي، يعني الماكسيمم بتاعها، المكنسه بتتوقف عن الشفط تماما. بس على فكرة ده بيبقى بعد وقت، يعني مش مجرد ان انا بشفط سجادة بلاقيها فصلت، لا لا خالص. ما شاء الله عملت بيها كل البيت على يومين، وكل حاجة، حتى كمان المراتب والمخدات زي ما قلت لحضراتكم. جسم المكنسة كمان بنضفه فوطة وبحط عليها جنرال وخل، وبخففه بشوية مية خفيف قوي، بحط على الفوطة نفسها مش على الجهاز، وبنضف المكنسة برضو بيكون عليها أتربة. في جزء هنا هرجع دلوقتي الفلاتر والحاجات دي في مكانها، دي بتتحط هنا، وبعدين العلبة دي تانية تتركب برضو. أتأكد بس ان انا دخلتها في مكانها، لازم اسمع التكة دي، وبعدين هقفل المكنسة بس كده تمام. المكنسة جميلة جدا، خفيفة وسهلة في الحركة معايا، مساعداني وجميلة جدا بجد عن تجربة. بدأت بقى اشتغل في الغدا النهاردة انا عملت اكل، يعني عارفين حاجة كده زي مناسبات. النهاردة عملت رقاق، صينية الرقاق اللي هو الناشف، بطريه في الشوربة ومعاها لبن، والشوربة طبعا بيبقى فيها الملح والفلفل بتاعها، فما بحطش حاجة، وبحط بين كل طبقه والتانية، تحطي زيت على زبده، تحطي زبده اللي يريحك. انا بحب احط مكعب زبده صغير والباقي زيت، تمام. وبينهم بحط العصاج اللحمه وبتبله حلو. فاضل ان انا بس اقطعه، بسيبه لحد ما يبدا يطرى. هنا بدا يطرى اهو عشان اعرف اقطعه. وبحط زي ما قلت لحضراتكم، بدل ما اشربه حليب قبل ما يدخل، بحط مع الشوربه نفسها، وفي الاخر بحط شويه منهم عليه. هقطعه بس وكده هيدخل الفرن. عامله كمان مكرونه بشاميل، وكده كل حاجه جهزتها خلاص. دي المكرونه حطيت لها شويه سلقتها، وحطيت لها بس دلوقتي معلقتين 3 زيت نباتي، ملح وفلفل، وقلبتها. ودي العصاج، وده صوص البشاميل انا بعمله لتر حليب، بشيل منه تقريبا تلته واحط بداله شوربه. يعني اوقات بحب اعمل الموضوع ده، بيخلي طعم البشاميل حلو قوي. ممكن تعمليه بحليب بس. الكيلو الحليب، لتر الحليب بياخد 4 معالق كبيره هرميه، او 5 معالق مش يعني ممسوحه شويه من الدقيق، وبحطهم على البارد كلهم واقلبهم، وبعدين ارفعهم على النار. ممكن تزودي يعني لو قلقانه من انه البشاميل يحصل حاجه والدقيق يكلكع منك ويبقى مكتل، حطي الزبده في الاخر او السمنه في الاخر. لكن في ناس بتحب لازم تحمر الدقيق في شويه زبده او شويه سمنه، دي حاجه ترجع لكم. بس انا هطبق دلوقتي بقى الصينيه كالعاده الشكل المعتاد ليها، وهعمل سلطه خضراء وبطاطس شيبس، وده غدانا النهارده. عندي بقى هنا دي كانت ملفوف بيها العجان، عجان كينود اللي كنت وريته لحضراتكم، برضو هسيب لكم الريفيو بتاعه. خامتها مايكرو فايبر وكبيره، يعني هي بصوا ما شاء الله كده، وانا مطبقاها 4. هي طبعا مش مظبوطه، فمش مظبوطه على بعضها بالظبط. انا هستخدمها بقى في التنظيف، هقصقصها دلوقتي وهسيب احجام منها كبيره، علشان احتجت مثلا احطها على مقشه، على مساحه، او على الملمعه اللي هي بتاعه الارضيات، واعمل بيها حوائط، اعمل بيها زي زعافه، بتنفع قوي في الحاجات دي. كمان خامتها ناعمه وحلوه، جميله في الحاجات اللي خايفه عليها انها تتجرح، زي الصالونات سواء مذهب او سيلفر ايا كان، يعني موبيليا خايفه تتجرح،
حاجات من ذلك القبيل يعني، بس حلوه جدا فقلت هستغلها. انا خدتها وغسلتها كويس بميه كمان سخنه عشان تبقى اتعقمت كويس، لان كان ملفوف بيها الجهاز. وهبدا بقى هقصها دلوقتي. لازم دايما يكون عندنا ثقافه اعاده التدوير. انا هبدا دلوقتي اقص، طبعا هقسم 2 وبعدين هقسم على 4. هقسم من اول، هنا عندي نص اهو، هقسمها خامتها ناعمه وجميله جدا، وانا الحقيقه الحاجات دي بتستهويني لانها بتساعدني جدا في التنظيف. قسمت نصين وبعدين كل واحده هقسمها من دول اهي. انا كده بالنسبه لي اسهل كتير اهو. بصوا هقسم كده، ده نص، ده ربع، اسفه احنا قسمنا نص خلاص. وممكن اخد واحده اصغرها شويه بحيث انها تبقى فوط صغيره ما استهلكش كتير، يبقى كمان عندي اوبشن كتير يعني، فوط كتير ممكن استخدم. وهي ما شاء الله كبيره يعني حوالي متر في متر تقريبا يعني. وميزه انها كانت مربعه فمش بتهدر معايا. بس كده هوريكم بقى حجمها، حجم الواحده. شيل دول اهي كبيره. انا ممكن اخد بقى واحده واقصقصها مثلا على 4 كمان، فيبقى ده مقاس الفوطه الواحده، فتبقى خفيفه معايا في الاستخدام. او على 2 كفايه، لسه مش عارفه يعني. مهم انه فكره اعاده التدوير بتنفعك جدا. حاجه زي دي ممكن تعدي على اي حد، لكن انتي شاطره اكيد ولازم هتستغلي كل حاجه. يا رب يا رب يكون الفيديو عجبكم. تحياتي ليكم، هشوفكم فيديو جديد لكليفر مامي. السلام عليكم ورحمه الله.